عم نضرب الا لعم عم بيصيروا كثير قراب علينا وعم يشيلونا. صورهم صورهم. ما تعرفوا كثير. أخذوا صورة. لمين قربوا لهون؟ ولعوا خيمتين في سيارة هني، في جرة غاز، في قنينة غاز، في بيانات عندي هلا. دفعت قنينة الغاز هلا بيموتوا كلهم. طويلة. يا خالد. يلا يلا، هاي الشاليو، هاي الشاليو، هاي الشاليو. عندك سايد؟ يلا. معك بصلة؟ حرامي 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 حرامي. ايدينا، والخمارة جنب المصانع، والسجن مطرح الجنينة، والخمارة جنب المصانع، والسجن مطرح الجنينة، وافرد كلابك في الشوارع، واقفل زنازينك علينا، وافرد كلابك في لا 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 لا. ليش عم تروح حيوان؟ حلو حلو، يلا يلا حلو، احترق احترق يعني يمينك معارك. يعني نشوف، يعني نحكي عنه، يعني معلش خلينا ولو انه اصلا او ولو انه يعني كيف واحد عم يحضر ماتش football وكانه في تنافس يعني. عم يطالبوا بالحجار، عم يطالبوا بالحجار. عادي عادي.